زمان بيت سو خمير لهم كا فيسبوك سي فيديو خمير غير خنا وقالار وي خنا ميمورها كتصعنو تخيل دز لك فيديو مالتي كا فيسبوك لازم مزحتي سيف ناو سيف خن تقمطن باي ناو انتن يتوردن حكاي بإنترنت غير خاطر يدخل كان إنترنت وصاحين حاجن إنترنت هذا يقولوا جزء بس ولا كفيديو كا فيسبوك وريتها هم يجرها طريقة تخيل مالتي مثالي إذا أخور رفض لي أنا هذي هذه نالت خور دا يخلون هذه نالت نورات منو يدخل ويا هم يجي رزق سيفي يخلا سيفي له أو زلوا أنتن جيرة إنترنت داتا حكي يخري أزخل بي من تنس داتا عادس كري أي خلون مالتي مثالي جا هذه أم سيف نجرة هذه زيا كإنترنت وصاخر أي خلون حكي جيل كإنترنت وصاخر نجرنا إياه يعني يقول خز السنة من جبار سكرين مچان ثاني لكم حزوا ما سكرين ما واحد سكرين ما أخلي سكرين ما على تيجي زين هذه تايد ولا له كوبي لينك ولا له كوبي لينك تلوا لينك كوبي سكسسفول زا لينكس سكسسفولي كوبي هنا لايف ولا حكي زين نابت داون ندرت خدو مالتي تكمل داون ندرت لكم فيديو مدرهم تكمل ويس بلاي انتم تكمل ويس قال فيديو داون ندرهم تكمل كواحد يسلت جرها لمثال أنا فيديوميت كم تخينه فيديوميت زيادة تطريمة مالتي أو كده تا قدم كوبي لينك زولكوا أبتا سيرش بار اللي حكي زي أبتا سيرش بار ساخيده بيستي ولا مالتي كوبي لينك دي يعني را قدم هذي بيستي ولا تا كوبي زولكوا قدم مالتي يس زين تا لينك دي بيست غير يعني هو ليتس جو ولا مو جون ولا مو تا فيديو تطلع لينك سي متى الله مالتي ايش صنع من صحاب فيسبوك هيدو تابي هذا تايب المسألة تا فيديو ما متى الله حكي بعده هذا يلا أي حواري هلا داون الجورة تلوزي أي حواري هنا الله كله تمتين الله نسام سنخا أنا يا already داون الجورة اللي ما تين اللو مالتي يس داون then تيس كاد already done then تازبرت هو فيديو كم يجري آخر هذه لمثالي إنترنت نصور مثالي داتا خاصة يو داتا عسير له داتا عسير له جاليري مساعته هو يو هذي الله كلمة مثال مالك يس كازم تشيك فيديوز كم يجري حكا فيسبوك ده متقبل مالك هذي بزي كإنترنت تكمل ده هستم تشيك فيديوز مالك جس هم زاجرها مسرحة كالي يا يو زي فيسبوك لا ظنا نور زاخا